أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر جل جلاله. الله أكبر جل شانه. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله صلوات الله عليه. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. وصلى الله على محمد وآله وسلم.